عليكم mes chers étudiants كي دايرين بخير صافا اسبيرون تكونوا كلشي بخير صحيحه هي هذيك دونك توجور باقي لي كونديسيون نو سون با فافوري باش نخدموا في لا كلاس سكيل في اننا كنديروا هاد لي فيديو pour travailler en ligne. اسبير يكون الفيديو نيميرو 1 الاول يكون يعني فهمتوه مزيان يكون بيان ديطايي دونك اللي عنده دي ريمارك ولا شي حاجه يصيفطهم لينا باغ واتساب بيان سور. راه شد ديجا لي زيكزارسيس اللي عطيتكم شفت لا كوريكسيون ديالكم لي ريبونس صراحه داكشي مزيان vous avez bien travaillé espérons نبقاو غاديين في هاد لو ريتم هذا. دونك دابا on va faire un deuxième vidéo اللي غادي يكونوا فيه لا سويت ديال لو كور toujours les fonctions numériques bien sûr. donc les fonctions numériques شنو اول حاجه فيهم domaine de définition شنو كيفاش نعرفوا domaine de définition ديال لا فونكسيون. دونك هذاك لو طابلو كيبقى هو يعني لو كلي باش نبقاو خدامين لي زيكزارسيس ديالنا sur les fonctions numériques. دابا غادي نمشيو نشوفوا يعني une deuxième partie consacrée pour les variations d'une fonction numérique. donc les variations d'une fonction. donc شنو هما les variations d'une fonction numérique؟ خاصكم تعرفوا الدراري ان chaque fonction f par exemple كيكون عندها les variations ديالها. شنو هما les variations؟ les variations par exemple je prends كيكون عندي واحد un repère مثلا un repère o i j مزيان je prends واحد لا كورب دايره بحال هكا اوكي. هاد لا كورب هادي كتسمى سي دو اف لا كورب دو لا فونكسيون اف. هاد لا كورب هادي كتكون ريبريزونطي بهاد لا فورم. هنا غير ان اكزامبل كيف كتلاحظوا معايا فهاد لا كورب مره طالعه ومره هابطه وانسي دو سويت. دونك ملي كتكون هاد طالعه هابطه هما سكون ابل لي فارياسيون دون فونكسيون نيميريك. الا كانت طالعه ما نقولش طالعه بيان سور مي جيتيليز لو مون كرواسون. دونك الا كانت لا فونكسيون طالعه بحال هكا غادا في هاد لو سونس طالعه كتسمى فونكسيون كرواسونت. وإلا كانت هابطه يعني غادا في لو سونس نيجاتيف لو سونس لتحت كتسمى اون فونكسيون ديكرواسونت. ça marche. donc une fonction تقدر تكون مره كرواسونت ديكرواسونت ou bien تقدر غير تكون كرواسونت ou bien ديكرواسونت كاريمون ou bien يكونوا لي دو à la fois. دابا كيفاش نوصلوا لهاد لي فارياسيون ديال هاد لا فونكسيون هادي يعني كيفاش نعرفوا واش لا فونكسيون اي كرواسونت ou bien décroissante غادي نشوفوها par la suite في la deuxième explication. donc كاينين دي فونكسيون le sens de variation ديالهم خصني نكون عارفو يعني directement sans calcul sans rien. par exemple je vais commencer par la fonction f de x égale à x au carré. ça marche. هاد لا فونكسيون اللي كتكتب ليا بهاد لا فورم f de x égale à x au carré les variations ديالها كنكون عارفهم. كيفاش كنعرفهم؟ كنشوف سا ديبون على هاد لو ا هاد الكويفيسيون ا كنشوف الا كان بوزيتيف كيعطيني حاجه ولا كان نيجاتيف كيعطيني حاجه. باغ اكزومبل الا كان عندي ا بوزيتيف لا فونكسيون خاصني نكون عارف بان لي فارياسيون ديالها يكونوا بهاد لا فورم كنديرهم فواحد لو طابلو كيكون بحال هكا. هنا كندير اكس هنا كندير موال لانفيني هنا كندير ا هنا كندير بلس لانفيني ça marche. وهنا كندير اف. الا كانت ا بوزيتيف لا فونكسيون غادي تكون ديكرواسونت كرواسونت ça marche. ديكرواسونت كرواسونت هنايا كيكون عندي زيرو هنايا سي زيرو اوكي وهنايا تاني زيرو. دونك هادي لو كا الا كانت ا بوزيتيف. دابا الا كانت ا نيجاتيف الا كانت ا نيجاتيف صافي دير انفيريور زيرو لا فونكسيون ديالي كيكونوا لي فارياسيون ديالها بهاد لا فورم هو لانفيني كندير هنا بلس لانفيني هنا توجور زيرو. دونك لا فونكسيون كتكون كرواسونت هي الاولى عاد ديكرواسونت
وهنا كيكون عندي 0 0. ça marche. هاد لي دو طابلو اللي درت عندهم واحد نوميناسيون كيتسمى طابلو دو فارياسيون. طابلو دو فارياسيون هما اللي كنجمع فيهم لي فارياسيون ديال لا فونكسيون ديال. اوكي هنا الا بغينا نديرو اون ريبريزونطاسيون غرافيك ديال لا فونكسيون هنايا كتكون بحال هكا. جو برون لو ريبير ديالي لا فونكسيون ديالي كتكون كيف كتشوفوا عندي هنايا من موال لانفيني لزيرو، يعني جايه من موال لانفيني حتى لزيرو، كتكون ديكرواسونط. ابخي ملي كتوصل لزيرو كطلع كرواسونط. ça marche. وهذا كنسميه سي دو اف، يعني لا كورب ديال لا فونكسيون اف. هاد لا كورب هادي كتكون بهاد لا فورم بالنسبه لهاد لو طابلو بيان سور. دونك هاد لا كورب ديال هاد لو طابلو. بالنسبه لهاد لو طابلو الاخر الا بغيت نرسم لا كورب ديالي كتكون بهاد لا فورم هادي. لا فونكسيون تكون عندي كيف قلنا من موال لانفيني لزيرو كتكون كرواسونط، ولا تصل عند زيرو تولي ديكرواسونط، يعني لا كورب تكون عندي بحال هكا. وهذا سي دو اف بيان سور. سي كلير. هاد لا كورب هادي حتى هي عندها واحد التسميه كتسمى بارابول. بارابول بارابول en français بارابول. en arabe كتسمى شلجم. دونك هادي هي لو تيرم اللي كنستعملوه بارابول او بيان شلجم en arabe. دونك يا اما يكون عندي بهاد لا فورم او بيان بهاد لا فورم هادي. دونك هادو لي فارياسيون بالنسبه لا فونكسيون f de x égale à x au carré. دابا ندوزو une autre fonction. دونك قبل ما ندوز الدوزيام تيب دو فونكسيون نديرو ان بتيت اكزامبل بور اكسبليكي يعني كيفاش نوصل لهاد لي زيتاب اللي درنا في الكور ديالنا. جو برون لا فونكسيون f de x égale à 3x au carré. ça marche. الا سولتكم هنايا شنو هي a، دونك لا ريبونس غتكون هي 3. ça marche. دونك عندي 3 كيفاش دايره. دونك on a 3 supérieur strictement 0 positif يعني. ça marche. Donc les variations de la fonction ديالي ou bien le tableau de variation غادي يكون بهاد لا فورم هادي. كندير x f moins l'infini plus l'infini هنايا 0 كيف قلنا توجور 0. هاد لو 0 اللي كاينه هنايا ما عندها علاقه بلو 3. دونك توجور كنحط هنايا جيمي 0. قلنا الا كان عندي 3 بوزيتيف دونك لي فارياسيون لا فونكسيون ديالي كتكون ديكرواسونط croissante. وهنايا 0 0. ça marche. D'abord, comment on peut tracer la courbe d'N? Donc la courbe C de F كترسم manuellement. Mais خاصني نعاون راسي quelques trucs. شنو هما اللي غادي ندير؟ كناخذ واحد لو طابلو ان دوزيام طابلو. دونك هادي pour tracer la courbe ديالي كناخذ واحد الطابلو كيتسمى طابلو دي فالور. كناخذ فيه quelques valeurs. اوكي كناخذ هنايا x وهنايا كناخذ f de x وكناخذ دي فالور quelconque pour x. par exemple ناخذ هنايا 5 فالور. ديما كل ما خديت كثر كل ما مزيان، مي جو بريفير توجور جو برون كو 5 فالور. لا فالور اللي كتكون عندي او ميليو هي هذه 0. كناخذ x 0. دونك لي فالور دي x كناخذهم quelconque كيف ما بغيتهم انايا، غير ا كونديسيون يكونوا في الانترفال من موال لانفيني 0 0 بلس لانفيني، يعني المهم ما يخرجوش من هاد الانترفال هذا. ça marche. donc si je prends le 0 هنا نقدر ناخذ لا فالور هنايا 1 2 هنايا ناخذ موان 1 وهنايا ناخذ موان 2. سي كلير. دونك كيف كتشوفوا كناخذهم اون اوردر، يعني من الصغير للكبير دو بريفيرونس بيان سور. دابا هاد لي زيكس اختاريتهم انا كيف ما بغيت. اف دو اكس ديالهم خاصني نمشي نحسبها. كيفاش كنحسبها؟ فوالا. دونك بور 0 جو ريفيان ليكسبرسيون ديال اف. عندي انا اف دو اكس هي هادي اف دو اكس ايكال 3 اكس او كاري. دونك بور 0 جو رومبلاس اكس بار 0. غتولي عندي اف دو 0 ايكال 3 فوا او ليو دو اكس غادي جيمي 0 او كاري ونحسب 0 au carré c'est 0. 0 fois 3 c'est 0. donc f de 0 هي 0 وكنحط هنايا 0.
OK. D'abord, je passe هنايا ندير لكم les autres. Par exemple, d'abord ندوز le 1. f de 1. f de 1 vaut combien? يعني غادي je remplace هنا x par 1. Donc غتولي عندي 3 fois 1 au carré. 3, 1 au carré c'est 1. 3 fois 1 c'est 3. Donc غنحاول نحطها هنايا. دونك ملي كنلقى هاد لا فالور هادي كنحطها في لو طابلو ديالي كتولي عندي 3 سي كلير. دابا 2 f ديال 2 f de 2 donc c'est 3 fois 2 au carré. 2 au carré c'est 4. 4 fois 3 c'est 12. ok donc هادي l'image ديال 2 f ديال moins 1 نحط بعدا هاد لو 12 هنايا في لو طابلو ديالي نعمر لو طابلو f ديال moins 1 f ديال moins 1 la même chose je remplace x par moins 1 tous les 3 fois moins 1 au carré اللي هي 3 fois 1 اللي هي 3 ونحطها في لو طابلو ديالي 3 سي كلير. دابا غادي ندوز ل f ديال moins 2 سي 3 fois moins 2 au carré اللي هي 3 fois 4 غتعطيني سي 12. دونك جو برون هنايا جو مي هنايا 12 في لو طابلو ديالي. دونك ملي كنعمر هاد لو طابلو هذا كيسهل عليا لو طرافاي ديالي بوغ ريبريزونتي لا كورب ديالي. غادي نشوفوها باغ لا سويت. دابا غادي نشوفو كومون اون ريبريزونت هاد لو طابلو هذا باش يعطينا لا كورب ديالنا اللي هو قلنا سي دو اف لا كورب ديال لا فونكسيون اف. عندي لو طابلو هما هادو لي فالور هادو ce sont des points. كل point فيها l'abscisse ديالها فيها l'ordonnée ديالها. par exemple غادي نبدا مثلا غادي نحاول ندير لا ريبريزونطاسيون ديال هاد البوين الاولى اللي هي مثلا نجي هنا ناخذ هاد البوين 0 0 يعني سهله. دونك 0 0 عندي فيها لابسيس 0 و لوردوني 0 0 0 فين غادي تجيني في لوريجين هي هادي سا مارش. دونك هادي هي لو بوين الاولى. دابا غادي ندوز للبوين الاخرى 1 3 1 3 يعني غادي نمشي عند 1. دونك بقينا في لو بوين 1 3 غادي نمشي عند لو بوين غنمشي عند لا فالور 1 في لي زابسيس و لو 3 في لي زوردوني. يعني كيف ما تعودنا لا ريبريزونطاسيون ديال 1 بوين عندها لي كوردوني هما 1 3. دونك عندي 1 ها هي 1 في لابسيس وغادي نطلع عند 3 اللي هي 2 1 2 3 سكي في غادي تجيني لومبلاسمون ديال لو بوين ديالي هو هذا فوالا سا مارش. ندوز دابا لو بوين الاخرى عندي 2 12 دونك ها 1 ها 2 ونطلع حتى ل 12. 12 انا رسمت هنا الغوبير ديالي حاولت ناخذ ان ايشيل كونفونابل باش يجيوني لي فالور ديالي هما هادوك. دونك 2 ونطلع حتى لعند 12 12 تجيني هنا تقريبا فوالا. دونك 2 12 ça marche. دونك دابا ندوز الاخرين موان 1 3 ها موان 1 وغادي نطلع عند 3 موان 1 تجيني 3 هنا ça marche ainsi de suite. قالت لي الاخرى موان 2 12 ها موان 2 ونطلع تاني حتى لعند 12 دونك غتجيني هنا. دونك هذه هي 12 ديالي. دابا غادي نرسم لا كورب ديالي. لا كورب ديالي ديما كيكون مانيوال يعني كناخذ ان ستيلو كولور ديفيرونت ناخذ بلو بلو ولا بلو روج ولا شي حاجه مهم يكون لا كورب ديالي كلير سا مارش. وغادي نحاول نرسمها دابا. دونك انا جو برون لو بلو وغادي نحاول نرسم لا كورب ديالي. لا كورب ديالي ديما كنبدا دو ا غوش فيغ لا دروات يعني من لا غوش فيغ لا دروات ونوصل ما بين هاد لي بوين اللي رسمت. دونك غادي نبدا بلو بوين اول بوين عندي ا غوش هي هادي كنهبط عند لو بوين الاخرى كنهبط ثاني عند لو بوين الاخرى كنطلع عند لو بوين الاخرى كنكمل لا كورب ديالي بحال هكا. جيت هاد لي بوين هادو كنديباسي شويه لان لا كورب ديالي ماشي ليميتي بهاد لي دو بوين. دونك راه كاينين دي بوين اخرين غير ما خديتهمش انا خديت غير حد هادو سكيل في لا كورب ديالي راه ما محصوراش هنايا. دونك راه كاينين دي بوين اخرين داكشي علاش كنديباسي هاد لي بوين في لا كورب ديالي. وهاد لا كورب اللي كنتحصل عليه هو شكون نابيل
C de f. Ok? Donc, la courbe عطاتني que la fonction est décroissante, puis croissante. Décroissante, croissante. Donc, c'est un exemple بالنسبة le type الأول ديال les fonctions. D'abord غادي نشوفو un autre type.